bienvenue sur ma chaîne. فصلمت لا غوب ناغ لا جيب نكونت يقيما كنت كان اميك هتسمليلمت ما تبعمت لا فيديو ياكي على ما لا فان ادواليمت 4 لصناف نسمليلي اك لي فينيسيون نسن 4 تيب d'assemblage. وقبل أن نبدو s'il vous plaît n'hésitez pas à abonner et surtout à liker et commenter cette vidéo. وقبل كان نبدو بغير اكتي دفكا يوث لاستوس سيتي سيغنيت نكونت ادقسمت 1 سنتيمتر سور لا دروات وتلصقمت سكوتش سفلات ماشينت سكوتشاكي ومن بعد تزرمت يواشو الصنف امزوارو د لا كوتور اوفيرت انسرس الكتان النغ وذم نسوفلا غفوذم نسوفلا هاد نطراسي à 1 cm. En général 1 cm toujours يتجن la valeur de couture. موث زمير مثلا أثي تخيضمت ديريكتومون أتطفمت لي زيبانكل باش وكتي تسرولا راه مي افون أثنسمليل أثنسوفيلي قبل لي دو بور كل يون وحدس ما تسعمت لا سورفيلوز نا لا زيكزاغوز ومن بعد انا عدي على ماشين السكوتش ني نخدم زقلين إلاق هذي مقابل نتا ذيري من الكتان نين كنت باش كنا كنت دفا الخياطة كنت تقعد عن سنتيمتر واكي سي ان غيد بور ديبوتونت اما كتسواليمت أتتبعمت سكوتشني يري غاف يري مي تفوكم تتخممت توجور بوان داغي وتكسمت الخيوط نين زيادة لاسومبلاج ويسين couture fermée toujours أمث مزوارو ثني ذا شو ثاقي ألا ما نسملاليث أثن السوفيلي toujours هاد نخيض أفوذ من داخل من الكتان أطفنت لي زيبانكل مزمير مثاثي تخيضمت ديريكت وتعدمت على ماشين توجور غتستخدمت الكيد ني كنت ستادير لو سكوتش ني توجور سي ان كيد toujours point d'arrêt avant de commencer la couture et point d'arrêt vers la fin. بلا ما نتسو الحديد نتا يدير النون شباحة الخياطة نتاغ
اما كتواليمت لا كوتور فيرمي من بعد مي تيد نسملال نسيرفيليت غتنحدد ريوث الجهه. لا كوتور اوفيرت اسنلي لي دو بور واس نسعدي الحديد. ما إلو تسعي مثال لا سورفيلوز لان دو تيب نظام لاسومبلاج داينا دواليمت تو تسويت. لا كوتور انجليز واقي الصنف ويس ثلاثة نسمليلي الفاتمون. دي الصنفاقي نحواج ازال ان اي دمي لا فالور دو كوتور. هاد نخيض الكتان نتا ثيكلتاقي افوذ من سفلى. اثيد نخيض غف مرثاين. الخياضة تمزواروث هتيد نخيض à 0,5 du bord point d'arrêt 0,5 زمرمث تبعمث إيري البيي بريسور ني نكنت وإنا كنت ديفكن 0,5 point d'arrêt ومن بعد استنقسمت زياداني الخيوط باش ما في تتيم تفوذ من سفلى ودتبان نارا. bien sûr toujours استخدمت لي زيبانك pour les débutantes. ذاكي ما إلا قافي تحددمت تسيد سينو سييمت هاد السفغمت مليح الخياضاني ثامزواروث فيكلتاقي هتتخيضمت عف 1 سنتيمتر تيمثتيد افوذم نداخل تورا. هاد تبعمت توجور لقيدني نكون تمزوارو ستادير لو سكوتش. الخياطة ياكي تتواخدام إلي تيسو خفيفانن ناغ لي تيسو ترونسبارون. ما كتواليم توجور تتبعم في يريني الكتان هذي مقابل نتا يريني السكوتش باش راك تدفع الخياطة نكون تقعد 1 سنتيمتر. ثاقي لا كوتور انجليز واقي ذوذم من داخل الفاتمون واقي ذوذم من داخل هكا كنت تدفع داخل واقي ذوذم من سفلى et toujours avec le fer bien sûr pour la finition. الصنف ويس 4 لاسومبلاج د لا كوتور اباتو ثيكلتاقي الكتان غافي نخيض غفوذ من داخل. ميثي تخاضم تفوذ من داخل يوث من الجهة استكسمت شويط باش ما في تتيمت وكنتي دي فغارة زور. ومن بعد اتليمت الكتان اني كنت ما إلا قد حدذمت توجور يلها الحديد يتعاون ذواميك تخدممت لا كوتور ني في سناث
اما كنا دواليمت في لا فيديو. أزد نسعدي الخياطة في سناث. لا كوتور اباتوياكي تينا نتساف سفلى اللي تجين فوذ من سفلى اللي تجين لي بلوزون لي جاكيت قوم تزمرض تخيضض افوذم نداخل. أكيد صوضا غير ثاقرا لا فيديو بوساكي جيسبير تيليم تسفايديمتد. ما إلا تعجبكنت خدمتاس لايك كومونتيمتد بلا ما تسو راكم تدينير سيل فو بلي ابوني ا ما شين باش راك تديعوض توجور وجديد. تنميرتنكم.